السلاله اللي كنهضروا عليها اليوم الجديده اللي هي عطاوها اسم بي 117 وقعوا فيها جوج ديال الطفرات اللي هما مهما ولا بد للذكر. وهي الاولى اسمها الهاش 69 في 70 و الثانيه يعني اللي هي الاو 486 كا. هادو هما اللي جعلوا هذا الفيروس يدخل بسهوله حتى في الانسجه ديال الاطفال. يعني تحكموا الان ولقاو الحل الراسهم، غيروا ديك سبايك، يعني غيروا لها الشكل ديالها، واستطاعت الان تدخل في صفوف الاطفال بسهوله. والان نقول ان السلاله الجديده هي تعطي إصابات بالتساوي ما بين الكبار والصغار. هذا بما لا فيه شك، لأنه مصادر علمية صحية طلعنا عليها في مجلات. فيما يخص الخطورة اللي غادي يقدروا يعطيو، هي نفس الخطورة، ما هي أقل ولا أكثر من السلالة القديمة، نفس الخطورة. ولكن إذا قلنا أن الانتشار اللي متميز به السلالة الجديدة هو انتشار سريع كيوصل إلى 70%. الاولى كانت ب 10%، يعني في 100 الاطفال او 100 ديال الناس كما كانت الاعمار 10 فيهم غادي يتقاسوا. ولكن لا دخل الفيروس ما بين في المجموعه اللي هي جديده، يعني غادي يتقاسوا ب 70%. كثره الانتشار، سرعه الانتشار، ولكن الخطوره هي ما هي لا اكثر ولا اقل. لكن كثره الانتشار ضروري غتعطي اصابات كثيره، ولا اصابات كثيره غادي تصبح واحد الثقل على كل المنظومات الصحيه، وهي اصلا متضرره هذه المنظومه الصحيه بالكفاءه اللي هي كفاءه موجوده، ولكن قله الموارد البشريه الى اخره. لكن الحاجه الزوينه اللي فيها وهو هذا اللقاح اللي جاي كيحمي الملقح ضد كل هاد السلالات، كل هاد الطفرات، ما عدا الاخيره التي ظهرت في البرازيل وجاءت الى اليابان. هذه الأخيرة والتي تسمى بالأو 486 كا، هذه ملي كيتلقح الإنسان هذا اللقاح ما كينفعش فيها. ولهذا ضروري ومؤكد أن المصنعين للقاح غاديين يفكروا في إضافات باش اللقاح يحمينا ضد هذه الطفرة الجديدة الخطيرة اللي هي أو 486 كا.